كتبوا شنو باربي روز؟ عباس. سمتي. انا جاي باربي يكتبون روز. يمي باربي باربي. باربروز امس تفوت عليه. استغفر الله الله. شنو السالفة؟ ليش عباس؟ ليش؟ وشاقه وياها طوب تفلت عليه ونزلت. دست بالشقه؟ لا شيخ، طبيعي، قلت له اشتريك بفلوسي، ما ابي شيء. اي غلط، يعني الانسان شنو تشتري بفلوس؟ يعني انا صدق عندي فلوس اشتريها بيه. يعني انت يعني لازم الانسان ايش تحكي عندك ميانه وياه. اي صديقتي. الحمد لله. لا شكرا الحمد والله نون لله. مكبسين، ما قصرت والله، شكرا. صارت ميز. اي عباس، شنو يعني اهتماماتك؟ شنو اهتماماتك عباس؟ اهتماماتي؟ ايه. انا ما اريد اقول، اخاف لان تصدق ولا اعمل لي صداقه؟ كتبوا لي ولا اعمل لي صداقه. مو يعني مخاف اقول، يقولون تقلد واحد لو هاي قبل قاله. اهتماماتك شنو؟ بس عاد الشيخ انا احب الكتابة. ليش؟ اكتب. حلو. ابو تشيتشو قالها قبل، يقول خاف تقلد، انا اثنيناتنا نكتب ترى. حلو، شيء والله حلو ما يعني. شيء حلوة. يعني مثلا انا احب السباحة، جوليان يقول انا احب السباحة، يعني يقلدني؟ لا اكيد. حتى اكو افكار وشغلات هاي هم اكتبها. هاي ايش بيك؟ دزوا لي المقطع مال عباس. اقعد حلفتهم لا حق النشرة. شنو هذا؟ لك واصل مليون. زيونه يا عمره، جو المصممين عيد وجاب العباس. كاتبين من لون جسد. ايوه الصدق قال اشتري. والله عبالي جاي الشارع. حجي راح اغير اسمي، اسميه الصافي الصغير. بس واقف. عليك شنو الخدمة اللي راح تقدميها لي اذا فزت عليك؟ لا سجاد سجاد. ايش قد وانا قلت ليش انت ايش عبيد؟ تعرف تعال double تعال. شباب double. خرب يومك نور مدريد بكل شيء.